بالشارع شنو؟ وفاتح هو يعني قناته عن طريقه وعن طريقه. هيثم دربانك دربانك. من انفراد الكبير. كابتن على كابتن شاقين والله. امين شراد احسن ولد باسيا، احسن ولد بالعالم. بالعالم العفو. ميثم تكنيكك مو زين، ميثم تكنيكك لعبة صفاء. والله عمي كل الزين علاوي، بس بيها حيل. علاوي انت مدلله الميم، روح بصف الشبكة مدلله، كل شوي توقف ليه. اوت. هو سحب رجله. من فوق. الله. اي طبعا. او التنس هذا بتاع التنس احلى من اللعبة. ايش عندنا؟ عندنا منطقتنا في اربع فرق تصير احنا نلعب واحد مثلا وقفنا اول لعبه. كيف رأيت الدنيا؟ ايش الدنيا؟ لك لا. لعيب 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 على مين؟ لا يا صديقي والله عمي مدلله مدلله الميمي، وهسه ما قابل، هو ما قابل. كمان الاتصال مع التليفون. وعلى طوال دقيقة. شرفك قل لي شرفك. الو عادي ببي هاي الفيديو راح اسيبه. ليش انت عن التطور؟ اها والله اذيتهم. الو اكو تصوير لايف. حتى عندنا فار، هاي جاي نصور فار عندنا. هذا مبين عليكم. لا بعيد. الرجله طويلة بالتنس ما يغلط. شوف هاي صح، هاي اللي احكي عليها. احنا بالرسان شو نسوي؟ بس هاي ما اخذها قبل، هو وقفها. احنا بالرسان نوقفها احنا. الله الله، حرام حرام ما تصير. تعادل يفيدك يعني.